حاسديك على الذي أولاك ربك ذو الجلال وفضلا يحسدوك على علاك يا أبا الحسن في الأحياء شخصك حاضر وحسن بعرصة كربلاء صعيد ملابسه كلا وقد مرت عليه الحوراء زينب وهو على الثرى صعبة يا خويا ويا الغرايا بممشى الغريبة والقوم ما فيهم زكي وما نجيب والنوق يزجرها شمار لا قلت بهدى فلما ان تفاررت النساء جاءت زينب وهي تنادي اخي حسين لازم ذيال يتامى ولو يقدر السجاد ينهض كان جينا خدك انوسده وبالدمع نغسل الطبرة تدري الغربة الضعضع عزوم الرجاجي وانا وحيدة وعائلة ومقبل علينا عينة وتنظروني وانت وخواتي كان ردوا توصلوني مقبل عليك الليل جيب الفاطمية حسين بعدك لا هنا حيشون بني مضرم حسين سهاما للسهام الموارق قد استوى من اغصانكم كل وارق فتلك على حر الصعيد سراتكم ركوب بنات الوحش فوق وازل زينب واخوات زينب بنات الرسالة ركوب بنازلين تدافع عن قرع القناة بالمرافق سبين وأنها تعرف السبي والسرى دور المحصنات تهتكي فوق عجفين فوق عاتقي بعد الأساور أصبحوا أمسي بقيدي يا أبوي ما تشوف الحبل والرمز نودي وبس ما مضى حيدر مضى عني اسعود ومروا على العباب ونادوا بني نعم طلعت عقيلة الطالبيين الى اين ذهبت؟ قال ذهبت الى جسد ابي عبد الله الحسين. وش سوت زينب يا مؤمن؟ انحنت على ثغر الحسين وسلموا يا زينب السلام عليك يا ابا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله. واذا بالجواب من منحر الحسين اللي وجدك يا زينب هذا
الفخذ حتى ترضى، بينما هي عند الجسد الطاهر، وإذا بها تسمع الضجة في المخيمات، هذه تنادي وولدا. سيدي يا ابن رسول الله، يا علي الكربلاء، كيف كانت زينب تصلي؟ قال لقد كانت تصلي من جلوس. نعم، قضت وطرها في العبادة عند البارحة، حوض الصياوي يا مر ينهي، واخوته كلهم مسلحين، والخيل مسروجة، واهلها مستعدين، ولا منهم احدنا بخيمة دخلها، يسكت الحرمة وياخذ بحجرة طفلها. رفع السجاد راسه عن الوسادة وقالها على السجاد يا عم شجاني، حجيك وانا ما اقدر اتحرر، ابوها شلون تنظر، ابويا علي هل يدير الفلك، الفلك بيده، الحالة الشديدة بهالحال يا حيدر ولا تنغر علي، هذه زينب ومن قبل كانت بفنا دارها تحط الرحال إلى الله، إن الله بصير بالعباد، أسطرا ومنا الوليد وغدا الصيب يوقظ الناس للرشد، علويون والشجاعة فيهم ورثتها أباهم، وليا في كربلاء ضمت مصابيح مثل البدور المزهرة، لكن مذابح ونعم الأمير سرور فؤاد البشير النذير علي وفاطمة الوالدة، لكن كلهم عرايا والأعادي وقود ومذلاه جل ناداه الامور، فهم المسرعون مهما نودوا، نزلوا عن خيولهم للمنايا، آتي علي نوحوا يحمله، أما السجاد وهو في تلك الحال